يقول لك هذا واحد يجاكر علي بن أبي طالب. هيا تجاكر من علي بن أبي طالب، هذا اللي فتح باب خيبر بيده واحد، هزه هكا وشله. احنا ما قدرنا نفتح علبان بيبسي نقول بها بسناننا. وهذا جاكر واحد نام في فراش الرسول صلى الله عليه وسلم ضد كفار قريش، أجله راقد في الفرش، عودوا تهاربوا. فتجاكر مين يا أخي؟ عنزة، يقولون عنزة ناطح جبل. يجاكر يجاكر علي بن أبي طالب، يقول إنه ما في حاجة اسمها بركة. وهذا علي بن أبي طالب قال له طيب كم كلبة تجيب عيال؟ قال تجيب 7 3 7. قال له طيب أمضان كم تجيب؟ قال من 2 إلى 3. قال له طيب تعال الآن الغنم والضان هذه مع بزوغ الفجر قبل ما يأذن تقوم على طول، تتضاعر وتقوم يعني تصايح تستيقظ في وقت البركة. يجعل الله في وقت يقسم الله فيه الأرزاق، في وقت الصباح الفجر، ففيها بركة وفيها خير كثير. والكلاب تبيت تنبح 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 وترقد مع الفجر. قال صحيح كلامك صحيح. قال له إذن البركة فين؟ البركة في الغنم وفي وجودها في الصباح، تقوم مع صلاة الفجر. أما الكلاب هذه فيه تبت تصيح حتى يجي الفجر، لقيت قرب الفجر شيء يأذن الفجر حتى رؤوسها ما عاد تسمع لها صوت، فتنام في وقت البركة. والغنم لا، يقوم في وقت البركة سبحان الله مع الفجر. أفحمه اللي قال له صدقت والله كلام إنه في بركة. نعم. فهذا علي بن أبي طالب تجاكر من تجاكر ما هو داهية. نسأل الله العفو والعافية. وهذه القصة وما حصل بين الرجل وبين الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه.